شتي خويا على مزيناتو. ومن لا يعرفك. ايوا قول لينا كيفاش داز داكشي؟ غير شطح وردح، داكشي ديال دوزام وصافي. غير طلقنا الموسيقى ونوضي شطحي انتي وشطح انا، درنا كسكسو كليناه، جبنا la bûche كليناها، اللي سكر سكر واللي تبوق تبوق واللي تمعجن تمعجن واللي شيش شيش. المهم نشطنا وصافي entre nous. المهم قبل 12 كانت دوزام، مورا 12 وليتو في مية خليفه، ياك؟ بزاف عليك، حنا راه عائله، صحاب لك بحال كي داك القحوب واللعوب، داك الشيء راه نتوما كنتو كتفطروا به. انا راه ما عنديش كاع اختي كدير التقحبين، انا الوحيد اللي خرجت لهم ها ما كلشي. اخويا ملي خرجتي زامل راه. والله ما غاكا. والله ما زامل ولا قحبه. قحبه راه تجيب الكرش وتجيب الشوهه، اما لا. الزامل. انا ماشي قحاب، انا خواتاتي كلهم مجوجات، بقيت غير انا غنتزوج. انت قحبه، هي رانا بحالي بحالك. انا خرج، قال لك كل دار فيها كي دار. انا خرجت زامل لعائلتي وانت خرجت لهم قحبه. معليش، ساعة القحبه. لا. بزاف. لا، انا شوف، انا قحبه غير بحوايجي، اقسم بالله شتي انا. اي سبحان الله سبحان الله، قال لك ما كاينش شي نار بلا دخان. كون كنتي قحبه كاع ما دير هاد الفايت تاع القحاب. كاينه شي بنت ناس كتنشر بزازله. وباز يا خويا وزيد. اه بلال. تكون التربيه. شتك يا بنت القحبه، عطيتي الفتاح، عطيتي الفتاح، قلتي له اي واحد كيشطح بالمجال ماشي راجل، اي وحده كتعري بزازله. كون كنت انا بغيت الفتاح كون عطيت ديال امك. حقرتي عليا بنت القحبه، حقرتي على فتاح، واخا دير امك. لا، حقاش هو داير فيها راجل، هو خويا قلت لي اما شد زوميل اما شد رجله. والله non، والله لا راجل غير كيضحك. عارفه، ولكن هو جبدني بغى يعطيني كيما تعطيني نتايا. اه بغى يتصار عليك. لا بصح انا حاله خاصه، انا لحقاش ما كنعايرهاش من نيتي، انا كنضحك معاه. ولكن هو مونيكزي واش كنبغي نهبط كيقول لي سمحي لي وراه غير كنضحكوا هذا وراك عارفه. والله الا ظريف، والله الا فتح غزال. ولكن هو بغى يطلع عليا، وما تجيش تطلع عليا ولا انت تنعرفك وصديق ديالي وهذا من زمان يا زمان. كنتي تشطح بموزون مالو كنتي عندك نكذبوا. اه ولكن هو غير باش يطلع مسكين، فهمتي، يبارد الكتاف، دابا كتافو باردين ما فين ما يخدم. ويلي ويك تقولها مونينيكس. كيفاش؟ ويلي انت راجل وعندك مراة وكلشي وتبدا تلوك فيها من نيتك. ولكن راه شحال من وحدين راه رجال ولاو قواويد هنايا، جابوا عيالاتهم حطوهم ولاو كيديروا بهم محتوى، ماشي غير راجل يولي مراه. راه الفلوس، سمعيني خليني نكمل، الناس راه سعاو بولادهم، الناس راه سعاو بجداواتهم، الناس راه سعاو بخوا، يعني فاش كتشوف الفلوس واغ عينيك تيدوخو، ما كتبقى تفرق ما بين الحلال والحرام، ما تفرق ما بين الرجولة والزمله. الفلوس راه قال لك الفقر مقود، راه قال لك لو كان الفقر رجلا لحويته. فقر مقود حبيبتي، قولي الله يستر وصافي، قولي الله يجعل اخرنا احسن من الاولى. الله يستر. على الفودكا، والله الا الفودكا والويسكي، واحد القرعة واحدة اخرى كاع ما حلوها، بقات مسدوده. انا كاع ما سكت، انا ما عنديش مع الشراب، انا جوج كيسان كيجيبوني ولكن معاه. هو كان بدا بالشطيحه، هما كاع الناس كيكتبوا عليه. لحقاش هو عند بالو دابا كيدير شي حركات، كيعرف يشطح شي شويه، كيعرف يحرك، هو يسحب له راه كيعرف. ولا ولكن هو كيحرك كيف المراة، ما كيعرفش يشطح كيف الرجاله. وراه الشطيحه الهبيله راه ماشي انت اللي كتختاري شطيحك بحال المشية ديالك. واش كيميتا اللي اختارت المشيه؟ الشطيح هو تجاوب الجسد مع الموسيقى، فاش كتسمع الموسيقى الجسد ديالك كيتحرك بوحدو، راه ماشي انت اللي كتحكمي فيه. يعني الا كيشطح بديك الطريقة لحقاش الجسد ديالو غياجا بديك الطريقه، راه ما عندها حتى علاقة لا برجوله لا بزموله، راه غير الموسيقى، تجاوب الجسد بالموسيقى. كاينه مراة وما كتعرفش تشطح، يا كاين مراة بزاز كلشي، فاش كتسمع الموسيقى كتلقاها مراجله كديرها، يعني هو ما قالش هكا، قال لك انا كنت كنشطح بالموزون، دابا انا راجل ومجوج. ايوا راه يتوب عليه، على انت غدا لا جمعتي كرك وخداك شي واحد ما نساولكش. انت غير دور ليا، انا راه غنعطيك. ها عطيني عطيني نعطي لدير امك، ما سحب لك انا فتاح، والله يا دير امك تنخليكي ضحكه في فيسبوك، انت راكي مريضه انت. oh my God، انا فاس اخر همي هما هذا الشيء ديال. ايوا راه عرفنا يديك وعندك شي وجهك وحشمتي عليه، هاد اللي راه عندك شي عندك شي لا لا لا، انا ما تيسمع. عندك شي عرب، عندك شي حباب، وعندك شي اخر. ما كيدير شي حاجه، كلشي كنقول ليه fuck you، ما على بالي حتى شي واحد. بغى الحياة اللي دايرة لك fuck you، انت براسك هي fuck you. الحياة راه حاوياك وسحاب لك انت راه الحاويات، حياة حاوياك من هنا وحاوياك من هنا وحاوياك من هنا وحاوياك من التحت. خلينا اش كنا كنقولوا، قلت لك بالنسبة للشطح راه كتلقاها مرا نيت وما كتعرفش الشطح، يعني الشطح راه ما عنده حتى شي علاقة بمرا وراجل. غير الناس دابا نصارى هنا مثلا، ياك عايشه انت وسط اوروبيين، فاش كيدي شي اوروبي ولدو يعلمو الشطيح، واش كيقول له بغيتي دير الشطيح رجال ولا العيالات؟ لا، نفس الشطيح. لحقاش ها انت شوفي داك التزلج الفني، عرفتي داك اللي كيشطحوا فوق الجبل، ما كيلبسوا بجوجهم زير وكيديروا نفس الحركات، كذلك في الزومبا، كذلك في الصلصه. يعني خصكم غير تفهموا الفن شنو هو. الفن راه ما عنده حتى علاقة بالجنس باش تفهموا، ماشي لحقاش كيحرك زكو راه ماشي راجل، راه. الزمله احساس، الزمله عرفتي شنو هي الزمله؟ واخا ما يكونش هو تيشطح غادي يجبدني غنقول عليه زامل، normal. هي الا جبدك ضروري. فاش غضربي الراجل فاش كيضرب الراجل، فاش كيضرب المراة الرجولة في ديالو. مروءتها كيردها قحبه، وهي لا بغات تعايرو غتردو زامل. هذا هو ال défaut ديالنا، يعني كنضربوا بنادم في هذيك البلاصة لحقاش هي المهمة عندنا، لحقاش حنا ما مهتمينش بالعقل ومهتمين بالاخلاق، حنا مهتمين غير بالتحت. فيما جبدنا شي واحد راجل زامل، مراة قحبه، لحقاش حنا دايرين هكاك من الداخل، لحقاش حنا كنفكروا غير بالزمله والقحوب، ما عندناش شي فكر اخر. ايوا خويا الله يعفو عليكم، هادشي اللي غنقول لكم. الله يعفو عليك. غير انت اللي كتسنى لي يجي يدق الدار ويجيب السكر، اما انايا الهبيله راه زماح، يعني ما كنتسنى مرا ما كيتسناني وحاطه. انت كيتك اللي باغا تولي شي نهار ام ويجي ولدك كيتسارى تيلقى مو ناشره بزازلها وكيمرمدوا فيها عباد الله، يقول او ماما، يعني راه ماشي بحال بحال، جمع زكك. خاصك تعرف بلي هادشي كامل اللي كيتحط دابا لا في الانستغرام ولا في تيك توك ولا في الفيسبوك غير عنده غير واحد المدة محدودة وغيتحيد كلشي. شحال من وحده كنا كنشوفوها في الانستغرام وفي الفيسبوك ما عرفتش كانت دايرة، دابا راه مجوجه ولا حالها زيف وجالسه مع ولا ومع ولادها. والله لا نساوها ليك، والله نساو العبد والله لا ينساها. ونعاود لك واحد النكته، واحد المراة كانت قحبه في بلادهم، قحبه في الجبل وكل شيء عرفها قحبه، قالت غادي نمشي نغبر حتى ينساوني. مشات شي 20 عام وهي غابره، رجعات لاباس عليها وبالشيفور وبالطاكسي، وقفات حدا الدوار، جا الاولاني يسلم عليها وهي بغات تعرفها، قالت له السلام عليكم، قال عليكم السلام كيف دينا لاباس، كل شوية كتقول كعرفتني او لا، زعما هي بغات تشوف واش عايق بها، كعرفتني او لا. المرة الاولى الثانية وقلها في الثالثة عرفتك تينا قحبه، ما نسهلهاش يعني مشات. ولكن انا شوف راه العرب هكا دايرين، هما تيقولوا لك شي حاجة واخا انت ما فكش، واخا انت راكي هكاك دايرة، انت كتعيشي هكاك، الناس كيبقاو يهضروا كيبقاو يقولوا فيك الحوايج انت ما فكش، ما كيعرفوكش. ودابا انت واحد غيجي عندي في الواقع غادي نهضر معاه بهذه الطريقة non. لحقاش شوفي، لحقاش المجتمع كل مجتمع عنده ضوابط ديالو، هما في ديك المجتمع ديالو مازال مجتمع تيامن بالمظاهر، هما راه الصلاو كيبانوا بها، ماشي كيبانوا اي حاجة داروها على المجتمع. لذلك كتلقاي راي المجتمع مهم، لحقاش هما عايشين المجتمع، ماشي بحال البلدان الاخرين عايشين راسهم والمجتمع غير فهمتيني كلمة صوريه. حنا عند العرب عطينا المجتمع، عرفتي شنو هو المجتمع؟ بحال شي غول سمنتيه وكلتيه وليتي كتخاف منه، انت اللي كبرتيه وليتي واحد شوية وليتي كتخاف منه. هو راه انا وانتيا والعائلة وراه هذا هو المجتمع، غير افراد. حنا هذا المجتمع عطيناه بحال شي وبنادم كلام الناس ولا بحال شي قانون، عرفتي ولاو كيترعدوا من الناس، اويلي الناس، اويلي تطلقي الناس، اويلي ما تنجحيش الناس، اويلي الناس. لا لا، هادشي كنقول لك انا. كيترعبوا من الناس. شوف انا ما بغيت حتى شي واحد يعرفني انا زوينة ولا خايبة من غير الشخص اللي انا تنبغيه وكيبغيني، والام ديالي، اختي وخواتاتي فقط، وخوتي، هادو هما اللي انا كيهموني. اما الناس الاخرين ما كيهمنيش انا شنو غيقولوا فيا. بركي الناس كيقولوا فيك تيقولوا فيك، واخا تكوني لابسه الزيف يقولوا فيك، تكوني مجوجه يقولوا فيك، تكوني مطلقه يقولوا فيك، تكون عندك الاولاد يقولوا فيك، ما يخليهم ما يقولوا فيك. انا ما كيهمنيش الناس شنو غيقولوا فيا، اخر هم. مزيان مزيان مزيان، لحقاش الا حيدتي الاخر من راسك راه انت اللي غترتاحي، لحقاش مادام عاطيه قيمة راه غيدخل معاك في الخصوصيات، تولي تلبسي وتسناي الناس واش غتعجبهم، تولي تصوري وتدوري بجنابك باش ديري لهم. اما لا خويتيهم وخرجتيهم من راسك كتعيشي مرتاحة، غير غتفهمي الدور ديالهم، غتفهمي بان هذا مجتمع حنا مضطرين نعيشوا وسط منه، ولكن حاجة وحده اللي كتحكمنا هي القانون. ما دمت انا كنحترم القانون وما كنخليش بالقانون، لحقاش المجتمع ما غيصيفطنيش للحبس، القانون اللي غيصيفطني للحبس، فهمتيني؟ يعني كاين القانون ولكن شكون اللي كيحكم المجتمع؟ pardon، المجتمع، ولكن شكون اللي كيحكمو؟ القانون. احترمي القانون راه باين وما تخافي حتى شي حاجه. المجتمع راه غير bla bla، عمر الهضرة كانت كتقضي شي حاجه، bla bla راه كلشي bla bla. كاين voilà، هذه الهضرة اللي كنقول انا دائما، انا ما نغلطش غير في الحقوق اللي انا خاصني خط احمر وصافي، وما تبقى ما على باليش بيه، يعني non frega un cazzo. احترمي القانون ما تخافي حتى شي حاجه. ايوا دابا قول لينا في هاد 2024 غتلقى اللي قدك ولا والو؟ ويلي راه ديما لاقي اللي قدني انا، الزبوبه طلعوا لي في كري. دابا ملي وليت مشهورة كلشي بغى ولا بغى يحويني. ويلي نقول. كلشي. والله. كلشي والله الا كلشي بغى يحويني. شكون جاه النعاسيقه ولا القحاب نتوما كتجيبوا لي كيميتا كيميتا، ديري لنا شي حكومة بهاد القحبه نشط الحفلة، الناس راه نعسوا ليا هنايا، نوضي. صافي اخويا، اخر جولة وصافي، سير خليني اخويا نمشي نترزق على الله. تجدي مني الطاقة ايجابية تمشي تقوت، حنا بغينا نستغلوها في تقواديت ولات هي مستغلانا بالقحبه. انا حركي لي داك البزول، حركي ديك الملبانه. صافي خويا، راه ما عنديش داعمين حاليا. اش ما راه تاع بورنو. كون كنت انا في بلاصتك، والله كون راني في بورنو كنصور الصرف محويه ومخلصه كاع، ما بقى نشرب زاز هنايا كي. لا لا خويا، انا بغيت غير واحد فقط. واحد على واحد، والله على قدك واحد. لا لا والله، انا شوف، انا انسانه ماشي خفيفه، انا انسانه ثقيله، ما كيعجبنيش، انا ما كنتصاحبش بزاف، انا ماشي من الانسان اللي كدير علاقات بزاف. ما تيعج انا لحمي عزيز عليا، ما نقدرش اي واحد نهديه اللحم ديالي، فهمتي؟ ما يمكنش. مالو ما لحمهم شات عليهم، تا هو راه زبو عزيز عليه. واش انت مكبره الطنوش؟ ياك ما يسحابك عندك طبون تاع سلطان الطبابن؟ كيما انت مكبره الطنوش لطبونك، تا هو راه زبو عزيز عليه، يسحابك اجي وخشيه خشية في شي مرجع بحالكي تلقاك انت مارجه. انا ما بغيتش، شوف، انا بغيت غير واحد، نكون غير الواحد، يكون لي واحد فقط. انا ما نقدرش اي واحد نتلاقى معاه نتصاحب معاه ولا ندير بها ولا علاقه. بغيتي واحد، الا بغيتي تكوني ديال واحد، خصك تحاولي تكوني شوية classe. انا كتجيني شوية بحال ما عرفت كي دايره. ويلي، شكون اللي كيهضر على la classe؟ عرفتي بحال شانيل كتباع في السوق، هي راه شانيل ولكن كتباع غير في ال marché. كتجيني ما عرفت كي دايره، ما عرفت مبهدله. وباز يا خويا، راسك بحال ضربك السرة وجاي يقول لي على la classe. نوض نوض تقعد. ضربك السره وبحال شام السره، ماشي ضربك السره، اللهم شام السره ولا راس القحبه، راسك كي المونيكا تاع العيد العرش، ديك اللي عندها القرون، مونيكا تاع الدور، ديك ديال درهم. تاع المبهدل، شافني سكت ليه، بغى لا، يبدا أكبر من يفوت راسها. معايا الخطوط، ها ها. خطوط سيري يا تركت الخطوط يا المبهدله. شانيل ولكن في السوق، سيري نبهدل. انا la الصراحة. classe اللي كنعيش والحياة اللي كنعيش كاع ما تعيش انت تنهار. والقلاوي، داك المظاهر تاع الزبي، سحاب لك جيت تباني عليا. انا راه عارف اوروبا اكثر منك، عارف حالتك اش دايرة بلا ما تبقاي تقحبني عليا. دوك 2 فرانك ديال الدعم راه نهار كاين ونهار ما كاين، دايرة بحال دوك العطاشه اللي كيخدموا في البني، نهار كاين نهار ما كاين. سيري تقاوي اش كتصوري، سحاب لك جيت تكذبي عليا انا تبقاي لا لا، تصنتي انا عليا. كنتصور، الحمد لله، انا الفلوس كتصوري دائما. بجهة اخرى. لا، اقسم بالله ما كنكذب عليك، والناس عارفين هادشي لانهم ديما كيشوفوني في الطوب، يعني تقريبا 6000 درهم كاينه كل نهار. فرتي بعدا، سيري غا عرقي عليهم بعدا. انا راه كنشطح كنعرق عليهم تا انا، حتى بحال شي قحبه وكتخلصي. لا راه لا خويا، انا ما حرام. تنبغيش نعرق انا خويا. انا راه كنوض نشطح ليهم وكنوض نضحكهم. يعطوني، جزاهم الله خيرا. انت دايرة بحال ديك شي اميره معوقه زوينة ومنشوره، شنو يديروا بك انت؟ ما كتضحكيهم، ما كتشطحي لهم وتقحبين وتبعكي، راه ما عرفتش كيعطيوك. ومع ذلك كيدعموني وكنعجبهم وكيصيفطوا وراه لي. كيعجبهم القحاب، c'est normal. Non non، ما كنهضر، ما كندير حتى شي حركة وتنعجبهم وكيعطيوني الفلوس اي. تعطاك ان شاء الله. ايوا كيتك كيتك، انت اش من طب انت دابا؟ لا ويلي، انا ما كاين والو. باقي انا والو. ما دخلتش البارح، كان راس العام، ما دخلتش كاع يعني. حتى والله انا جيت. انا ما فتحتش البارح، non non non. نعم. انا انا اصلا اليوم. الحد داير مع اصدقائي، ما تنحلش نهار الحد، يعني كناخذ repos نهار، كنجلس مع راسي، ماشي ديما bla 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 bla. اه، اليوم اثنين حقا ياكم. خلصوا تشوفوا في Only يا. fans bien sûr. ايوا الزين، نتمنى لك هاد السنة نشوف. نقصي شوية من الصحوب، نتمنى هاد السنة.